السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة لبعض المخلوقات الأكثر رعبًا على هذا الكوكب، تعد غابات الأمازون واحدة من الغابات التي توجد بها حيوانات لم نكن نسمع عنها من قبل، وتتمتع هذه الغابات بظروف استوائية تسمح لهذه الحيوانات بالازدهار في منطقة الأمازون، من الأناكوندا العملاقة إلى جميع أنواع الحيوانات المختلفة. وهناك عالم من الحيوانات المخفية المنتشرة في الغابات الاستوائية المطيرة المعزولة عن مناطق أخرى. فيما يلي سنعرض لكم عددا من الحيوانات هي قد تكون الأكثر رعبا. وقبل أن نبدأ، اشتركوا بالقناة وسجلوا إعجابكم بالفيديو حتى يصلكم منا كل ما هو جديد. ماريوكسي، واحد من أكثر الأشياء رعبًا التي تم العثور عليها في غابة الأمازون، هي مجموعة من المخلوقات المعروفة باسم ماريوكسي. يفترض أن هذه المخلوقات المرعبة هي وحوش عملاقة تشبه القرود، عدواني تجاه البشر. في العديد من الموجهات يهاجمون البشر بمجرد رؤيتهم. يتم وصفها عموما بأنها تتراوح ما بين 2 إلى 6 أقدام، مع تقارير عرضية عن أشباه البشر العملاقة تصل إلى أحجام لا تصدق، بطول 12 قدما. تم وصف هذا المخلوق على أنه ذو قدمين كبيرين يتمتعون بمهارات في حرب العصابات والمناوشات، وغالبا ما يهاجمون الناس ويهاجمون بالحراب والقوس والسهام والعصا أو الحجارة. غالبا ما يهاجمون في مجموعات ولديهم معرفة بمحيطهم، وهذا يعني أنه على الرغم من حجمهم الكبير يمكنهم الاختباء أو الاختفاء بسهولة في الغابة دون أي أثر. الأناكوندا العملاقة. الأناكوندا العملاقة هي واحدة من الحيوانات التي تعيش في غابات الأمازون. هي المفترس الرئيسي في أمريكا الجنوبية. أنه زاحف ضخم ينمو في المتوسط، يبلغ طوله حوالي 28 قدما، أي ما يعادل 8 أمتار ونصف. هو ثعبان ممتلئ الجسم وذات عضلات أكثر سمقا، لديها أعناق سميكة ورؤوس ضيقة. تحتوي الأناكوندا على فتحات أنف وعيون على قمم رؤوسهم، مما يسمح لهم بالرؤية فوق الماء بينما يظلون مغمورون في الغالب. لديها شريط أسود سميك يمتد من العين إلى الفك. لها مكانة أسطورية كملتهمة للبشر. كانت هناك تقارير عن التهام الأناكوندا للبشر على الرغم من عدم التحقق من أي منها، ومع ذلك فإن الإجماع العلمي هو أن الأناكوندا يمكن أن تلتهم الإنسان، فإنها تلتهم فريسة أقوى وأقوى من البشر. من المعروف أن الأناكوندا الخضراء تأكل الغزلان والتي تزن 54 كيلو جرام، لذا فمن المعقول أن نفترض أنها تستطيع التهام إنسان على الأقل من نفس الحجم. الدولفين ذو السن المنشار هو مخلوق غريب ومرعب، وهو واحد من أكثر الحيوانات إثارة للجدل في كل غابات الأمازون. في المياه السوداء لمنطقة الأمازون البرازيلية هناك شيء من عائلة الدلافين الهوليديرا. تعني كلمة الهولوديرا بالبرتغالية أي المنشار. مخلوق كبير وناعم ذو بشرة رمادية اللون، لكنها فريدة من نوعها، حيث أنها تحتوي على سلسلة من المسامير الخشنة الممتدة من ظهرها. في عامي 1993 و 1994 تم التقاط صورة لدولفين مسنن المنشار بواسطة وحوش النهر، والصياد الخبير جيرمي التقط صورا لهذا الوحش الغامض والمخيف في بحيرة غابات الأمازون، مما جعله يشعر بأن هناك دلافين أخرى مسننة تعيش فيها. حتى يومنا هذا لم يلتقط أحدا من قبل أي من هذه المخلوقات الغريبة أو موثقة بشكل صحيح. يقول الخبراء أن غابة الأمازون ستموت إلى حد كبير بحلول عام 2068، فهناك فرصة كبيرة أن يكون الدولفين ذو سن المنشار
قد ذهب قبل أن نراه. دب النظارة. عندما يفكر الناس في الدببة، فإنهم عادة ما يفكرون في الدببة التي تعيش في أمريكا الشمالية، مثل الدببة السوداء أو الدببة الرمادية. ولكن هناك في الواقع نوع من الدببة يتجول في غابات الأمازون، يدعى بالدب النظارة، وهو وحش لا يصدق. تقول أساطير الأمازون أن هؤلاء الدببة لديهم قوى غامضة، لكنهم كذلك ظهر في عينها حلقة غريبة من الفراء بلون الكريم، مما جعلها تبدو وكأنها ترتدي النظارة. هذا الدب لديه مخالب خاصة لتسلق الأشجار، ويمكنه البقاء على قيد الحياة في البرية لمدة تصل إلى 25 عاما. أنهم يعيشون في جميع أنحاء أمريكا اللاتينية، يأكلون بشكل رئيسي الفواكه، وهو من أكثر الدببة المذهلة في العالم بأسره، وللأسف هم في خطر الانقراض. الحوت الأحدب. لا يوجد شيء أكثر غموضا أو رعبا من العثور على جثة حوت مفزعة في وسط غابة الأمازون. عندما اكتشف علماء الأحياء أن جسد هذا الحوت الكبير بشكل غير عادي قد التقطته نسور الغابة. يقدر طول الحوت بحوالي 26 قدما. كان الحوت الذي وجد على بعد 50 قدما من الشاطئ مجرد حوت رضيع، لأن معظم الحيتان الحدباء تنمو بشكل كبير، ولكن هناك القليل من الغموض حول كيفية إدارتها لدخول وسط الغابة. بقدر ما يتعلق الأمر باهتمام علماء الأحياء بالتحقيق في المد والجزر القوي، فقد تعلق الحيتان في الوحل والأغصان، ولا يمكنها العودة إلى الماء والانطلاق نحو الداخل. ولكن لماذا حيتان الحدباء في الغابة البرازيلية في المقام الأول؟ هذا هو اللغز الحقيقي الذي أطلق عليه علماء الأحياء اسم حدث غير مألوف للغاية. وخمنوا أن صغار الحوت من المحتمل قد تكون انفصلت عن والدتها، ثم انتهى بها الأمر بطريقة ما بالسباحة إلى ساحل البرازيل، حيث وجدت نفسها في النهاية إلى اليابسة. هذا بالله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدين الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات تشجيعا لنا لنستمر في عرض المزيد من الفيديوهات إن شاء الله تعالى.